ساره، سيري شوفي شكون كيصوني. اوف، واخا، هاني غادية. ساره بنتي، جيبي لي واحد الكاس الماء نشرب. اوف ماما، واخا، ها هو الماء. ايوا دابا نرتاح. اجي لهنا، جلسي انتي بلاتي، بغيت نهضر معاك. اوف، هانا، شنو؟ شتك فين ما كنسخنك كتبقاي تصوتي اوف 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 وما عجبكش الحال، شنو هادشي؟ والو، غير كنكون عيانه. انا ما بانش ليا عيانه، انا بان ليا هادشي فيه العجز وقلة الادب. واش نتيا ما عارفاش بانه الله وصانا باش نتسخروا لوالدينا ونحترموهم ونتكلموا معاهم بادب؟ وخصوصا هاد الكلمة اللي كتقولي ديال اوف، الله كتب في القران بانه ما عمر ما خصنا نقولوها لوالدينا. قال سبحانه وتعالى: ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما. صدق الله العظيم. ناري يا ماما، اسمحي لي يا ماما، نعاود. الله يرضي عليك بنتي، يلا مدي لي هذيك ال télécommande. واخا. اجي لهنا، وشنو هادي دابا عاوتاني؟ واش ما نتنفسش؟